كلنا عم نذكره زعبا ناي منيسيبال تيني اسمرا ويناي محدار كتما زراجابيت مالتي السرار خون زلوان حج زلوان كنتات رينا نيرنا مالتي هاريت برزنتيشن غير ومهايوني حاوناها كم سامبل نداميلوتي العلنا كان كباب 300 زخونا زنبرا فابريكاتات انتاي ربحا نيرو وتهزم كابن كايدن كمي نيرو التواتن كمي مسل نيرو نابي سدات نقبر نيرنا كم سامبل وكيل غيرنا نداميلوتي زعبو مصنعات غيرو نوس حاونا يوني برزنتيشن الينالو نعوه نكاتاتلينا توم كالوتكا زلنا حساب زوساخ ويون جراع نجر ناتو كنقبرينا مالتي ما جزين زي مبلع بغطنا مدبنا هناتو سلام كمير لكم كلاتكم احوال كم سامبل نايتن اب تحت سرعه هقدف دحرنا صنت دعنوا وي دعنوا دلوات كالات نانا ملكيتنا كم حنتي ارعيا وي سامبل لو معلتي اب تكال اسمرا بيرا وي دما تكال ميلوت تباهيلا تفلط نبرت ابا اموركسنا ينا لو معلت خنزارب مالتي سلازي خاب تاريخاو دحر بايتانا يمولت حصر بدبلن نبرتهم مصاصا اندلات خناتاتن حجو نصور كخونلنا دلو بزيا ات مولوت كلب وي دما فابريكا اسمرا بيرا حنت خابتن بسرعه هقدف كسرات تجبرا وي دما كابتن دعنوا مخسبات رأيو نقال بوليتيكاو تقمتات وي دما بوليت سايز دتجبرت تقمتات ادلاينتات رأيو كتقصل دتجبرت حنت سامبل فابريكا سادما مولوت كلب يختكون مالتي سلازي ارترا ازين بوزحات اب غيزه طليان دتدكونا فابريكاتات بطليان دتسرحا بوزحات عينت دتفلالي عينت بعينتن ببقعتن بممحدارن بخلو وهذا بلا بوزحات نخور علن فابريكاتات نيرنا ناب ارترا مالتي كابزن فابريكاتات زياتن دما بفقدي قطرن لعلي كلتا 300 كوان تنبرا دحر مئتاو سرعه قدف كم ممصع ديساو سرعه نايدر قد حيسكا دحر مقطصار هقدف نيرترا دما بدحر اند عنوان دارغا ملؤ بملؤ دما شمن دترسع فابريكاتاتون علوا مالتي ابزحنت نجر كتنصرالنا ددلي انا حجي اذا نحنا كم سب اسمرا مطن كم سامبل امصينا نزاربولو دلنا وي دما فابريكاتات نيرنانا لوم يلوان تمال نيرن اذا خونا نيرو وندي كونتر استي لقع مست منادق نايتن فابريكاتاتن رأس مال نايت فابريكاتاتن معناو ات ستراكشر ات سرارحه ات چونت اتي حق حلنا دبحالنا يولدنا دسرح نبره عبيتي ازيو فيرتشوال چونت دتحوسو اكايداتاتون مسو يبرس مهلاو خمسكافر استي إنا نلعلو دلنا مالتي سلازن نايكال حسابات نخندرع ويدما بخال ارستات ندتل على ارترا خندز فابريكاتات نيرنا امو ابز ساعات زغن ابيلوا نمبال ديكونا نغزا راسنان نسب اسمران وكيلنا بانا دتل علن اون ذا واي دلون ارست مخان خنصر يدلزي نصور نخون نخل سمع مالتي سلازي كم تقدمنا دبلنا يا كابتن وحدات تريفن ويدما مقل خوينا ندسرارا فابريكاتات حنتي فابريكا اسمرا بيرا ويدما مولوت مالتي مولوت خبال كل حجي كلاتنا خم تذكروا ويدما بوتاتات كتحبر كل خمتو بزحات سواد تقسوو تقاندا مولوتي مقد ستان تقطو خمدا مولوت تصرقيا سغريلكا تبل تخيل قالنا ونكن ذكروا خلنا اتو مقر حلفنا وانات يعرف تخون كاس قبل قد مغزا مخدنا حبه خبلكا ويدرو دعمت كوينو بارات اسمرا ست تنسنيسو امنتنان بعرف نجلن بونن كشكش ابيلن موحونت رأس تواهبكا علال بعلال بزح زخرتات مسؤول تأساسر يدلنا مقرت نايت غزي مقرت نايت بيرا مقرت نايت اوان مقرت نايت شعنو بورسبات
كل تتقاليل زي حدا أبو أمرنا دي حاسس نخل شعد نبر نبار زخر نخلاتنا قدي فلناي سلازي بشم داتا مولوت تباهيلاتا بيرا ويتا تكال تتصوى عنبر بزح مسؤوت أساسيرو دمت نساب أسمرا يخون أسمرا ندرجات يخون كل إرتراو بحابرا نناتو زخري نناتو مقر اوانات هالو سلازي أبي نيرنا انتاي حزنا لنا نابي نخيدا لنا انتاي ناخي خنورس صباحنكو نعون مبالي حجي أدلاينت نايت تاريخا ودحر بايتا ترأيو من قدنا خنقلس دحالفة دي تبلاشوكا خنعرتا دي كألنا اسكبل أواد أنا ويدماني أوداد أنا خنتصبق نتدلو ولدو دي تصبخا بانا نقص ولدو خاني انتاي نخنورس تدي فلط نخفلط ما أنفوت نخفلط بدبلار استي سلازي أبت تاريخا ودحر بايتا نايت مولوتي ويد مسمرة بيرا ملسيلنا خنرئة دعوخينا أما سرارتو كلب مولوتي باللويجي بسنيور لويجي ميلوتي نصور ما حدا انجينير نايت ارجع كوينو زيقناتو ودعت طلياني إرترا نحامس عمتا زا كلاب تحت طليان نيرا سنيور ميلوتي دما كم انجينير نايت ارجع خوينو ماتيو إذا حجن دا مولوتي كلاب دولو دما مخزن نايت ارجع سرحاوتي أبسعتو زنبري مالتي أبشحن شعاتة 230 شعاتة عمتا مهرت سنيور لويجي مولوتي بعقمو بدحر ويد ما بتنا يشوع نبرة الجباب زتوسنك أمامات الداليو الكلاو مسته كمسرح جميرو بزد ما شحن جعت 240 حدا طليان تتصري قواتيو وتدراو من محدار إنجليز نيرترا مستقوت أتصرا وتم ناي إنجليز نوبرو ما راح تخينات ويد ما محدر تسراويت نوتدراتهم دخون الكلاو مسته ويمزناقعي مفسه دخون مسته سلدليو أبتعد خطايق جميرو اسكا الكلاو مسته كسرح دخلسي ما نالو وتدراتنا دا أنت خسوتيهم دبل حطهم سمته أبزل لكم يدور كدخونه ودع عدت الان لويجي مولوتي سنيور لويجي مولوتي لو مالا ليمم مالتي سلازي أبرأس تجمير ونبرة الكلاو مستبيرا نخفري بزوم إنجليزاوان تتبابعو كابولاند حقستم تعملو بقدما أسمرا بيرا ختفر جميرا مالتي كسعقاش باركان دخده أب كونتينرات ناي بابور عكات نا الكلاو مستندا تعاني متنير مالتي بقدما اتاسمرا بيرات بحال ويتا مولوتو سرحا الكلاو مسته مفراي جميرا مالتي اتان ريا دلنا ناي طلبه دسالي ناي اسمرا بيرا وي ناي مولوتي نحابن وي نخرعات ناي وتادرات انجليز تباهيلا كما ذكرتها بسنيور مولوتي او عاد تلطفت لوغيا بدحر يحما اقاطام خوينو ابشن 946 عامه مهرت سنيور لويجي مولوتي بحمام مخنيات كابز عالم بموت تفلي مالتي نازي اتا نفقاري ادليا ناب إرترا متيا نبرت سنيورا إما مولوتي دحر موت سبعايا كم ويدو كوينا ملؤ بملؤ حلفنت نايت سرح تسكيما مالتي أبو زح سئلتات كم نرئة ويدما تاريخ كم دعلولو أزيا ملكعتي كاريزماتيك طبق تريت ويدموز دلوا معركتي كيلا سبيتي أنا ربها السنيورا إما مولوتي بازد ما أي حمقة نتسرح كتكايدو جميرة نعا انتاي ناخنو بلو قانقا تقرينيا حوو نئما نسنيور لويجي مولوتي مالت نعا حمو أزي صورزي حمو تاي بتصحلو مالتي بتصوري تقرينيا اسو أبتسرح كتحاجة جزا جمير كوانت نبرة السون حما عقات أمخوينو بشفاتو سلات تقتله اتسرح ملؤ بملؤ أبئيد سنيورا إما ملؤ توديقو مالتي الساقن دحرموتو نايتا دخالتن ملؤ حلافنة وسيدة
إيدا سبسيبا مسكولتي نبر إرتراوي يخون إيطاليا وشك علي إن دات سمامعتن إن دات مساسلتن موسان دهابتن نخلو ككم عينو ككم إيدو ككم كستايو إن دا فديتن نتسرح تبقى تتحيزاتو مالتي بزد ما أسمرا بيرا بعينوتي يخون بمقاراتي يخون بفوليناتي يخون كابتد بلد مؤوز بيرا خوينو تفلات الناتو كعب جميرو مالتي أو إرترا تراي كي تحتره كسع بعل إثيوبيا كسع دب مويال ناي كينيا أداقاتات كوكوات جميرو زبير راز مالتي أزي فولي بأزي تنقوق ناي كواليتي كنترول ستانداردو دحلوه طعم مفسه بيرا تباهيلو دما أسمرا بيرا خسا حجي سكرالو مالتي أبرزت مفراي بيرا عرقي جن كونياك فرنيت أزون قليل عداقاي نبورون عرقنا إرترا أزيو تفليه أزيو مقور أزيو موز مقارت دلو خوينو بعال كونياكون علم لخاوي درجة أفلطون شلمات درخبة فريات ناي ملوتي بزد ما تسمرا بيرا ويد ما ملوت نبلا تمسريتا مالتي أبزي خزن قاعدة يقول نجار سنيورا إما ملوتي إذا كنت أقصد أنها سبيتي دحرمات سب عيان حموتان ملؤ بملؤ صراحة قطعات إيرا لك كم نابرا إرتراو إندان برت ننبسا أبناء إرتراوان هيوات إتيا بوزح تحجزن بوزح نصرح تنياتات مسلو من دحلوت أجباب بدلو بفريها زجهر تم حدر نبرت وناني تنايت تكالي نيرا نايزمر أياد ما ولا بزنا يندا مولوت تباهيلو دفلت ويد ما زبلمد ما ولدان نبلو بوزحات دك أنستي إرتراوان بمفساس دم كموتا مسرعيت الساد خفتوتو ناي جبرسن ناي تكاليسو بؤو مسممصع ناي درجي كل نبرت منغستي وي نبرت ولقا اب ايد منغست خاطي سلتبحاله سنيورا مولوتي نبرتا بتي وتادراو ممحدار ديساو سرعت درجي توري سماليت اسمرا بيرا اب اسمرا دما اب طقات تكالا ازي معرو كلاتنا نفولطو اينا ازي عبي نختريو بتعمي دس دبل غزيف بيلا اللوا أبات عدما أبشحن شعاتة 164 أكبابي نمزنا قعد خونا فيلا ميلوت دفلت بتعمي مارخي كابتوما بعالم أزيوم فلوتات إنجنيرات نعسر شو مونته أملع علم دلوا ديزاينات نايجزا أركتكت وي ديزاين دقبر إنجنير أمينات أوعى كسا 15 متر عمقوتو نتحت دعاتوه مارين لايف أمدك أسيخا ويد ما بيدروم كاخوم كاختري اللو تخيل معرق فيلا سريحة مالتي سرعة درك كاب أبات أتوننو فيلان أب إيرترا ويا بس مرخب أب ستان تأتو دلوانا تا فيلان حانت ختمرت مسا قدد أدما السانتانا يسمر عقيبة تي أدما بمنغست توريسا نيرا كسع 9 حدن أو 9 متمرت أبدأ باتع بخفيل كعنو مالتي سلازي أم سرارتو مس بيلا مس ملوتي ويدما مس سنيور ملوتن بعلت بيتو إما ملوتن دتا أساسريتي ملوت كلاب نبلا مالتي مؤسن دي هذا بزعباتي ناي فيلا ناي باتع ويدما فيلا سنيورا ملوت بحال لبينو أجندا حزنا خنصرح لينا جن حدا خافتي أب يونسكو مزجب تحاتي زنبرة مغنياتو تنعود سارح إنجنير 10 شمونته كم ودا أمثلة أزي مستنكراو دخونه بديزاينون بأرت ديكو عيناتون دتفعل ديزاين دسارح إيطالياوي إنجنيري ناتو نبرتات دما أملا عالمي مزجب سلازنبرة
نزنا سنيورا إما مولوتي أباطع دنبرة أب كل تشحن شدشتن بسرعة إساياس دايما دايلكا بوينتو دفرسة فيلا كم زد والكم نمدرخ سعسر تحمشت مترو تحت بحري أكوا لايفا مدك أسيخا خون كاتري إلو نسوي مين بول دما بو غيركا تنقوتلو بوزح مزناقعي كفلتات زنبورو عزيفو لين مستنكرني نيرو أب 9 عامة مرت باصع كتتحاس كلا بوزحات دق باصع أب تأندرناتو خم دتعاقبو نبوزح سب كم دد حانه نبعلو تمرحون أو كم زنبره دحر أب كباب خلتاشح كلتاشحن حدن عامة مرت جن بوزح مخنياتات أدلايناتو سلا داي ترأيو اتمنجستي داي مدايلو أفريسو مالتي ودا ريكاردو بحال انكو وراس نيرو مسرعة هقدف أمتمان واقع أي تسمامو عندو بللو نا إمباسي طليان أبتشعوان ونا أوروبا وحبرة حلاف زنبرة مس إسياس برسنال دايمك قداو دي نبورو نتو قداي دفعلو سنبرة سلا زنبرة نا إسياس بحاي بلو ألا فاتشا سر حجة تحوصو منبارو دزاربو اللو That's why when ab architect خمسجب نبصر عتقدف طلب مسكربة نتد تلا أخسب نحنت ليت أسيرهم بحارات مكينة خبات خمد ملس جيرهم مكينو حديقهم كلا أي جزء خمدي ملس بهوت تأزاز إسياس ببول دزر كم دفرس وتودنا برفرني شرات دما تأكيبو بخونتينر عبد الله كأوان زين كاتدلي خ عبد الله كمريت من قستيلهم كم دفانوه كل إرتراود فولتوي نتيز بجن نتاقرت صور زي فريزون كسرح سلتدلي بخوم يفريس دبل مع الشو حساب تواهبو إذا حجن بين أجندات تواهبو كسرح لي دخونا جن عمق دبل فلوتو بزعبات مولوتي قفي حار استوي هيستوريكال مونومنتال مخانو أب إرترا نمر إلي مالتي سلازي اتبع أنا وننتو كويت على وين خنبر ببوتاتنا بياتاتنا ببحقوتاتنا إدوم ورق بدخونه ناي لمد كيمست دفري ونبارو بيراخون عرقي جن كونياك فرنيت كسعن سدد بجكا دحر ساوث أفريقيا اتعداقا امطرخ إلا ويد مخت ودادرك إلا مسدلوا ببزح حزبن أكسسات نمبر كاب أفريقيا ملو قداميتي إرترا نيرا أبسرعتك دفكه انتهي كنا سرعة در شحن شعة مئتن سو عن 4 بواتات دراو علوا سرعة سلطان تقوطاتيرو أب شحن شعة مئتن سو عن 5 دما نمولوتي هاجيروا مالتي نكلا فابريكا مولوت هاجيرو بدحري بشعة مئتن سو عن كلتن دما أسمرا فابريكا بيرا أسمرا دبل متصوع توهيبوا مالتي وتوم كيمس تعقيبهم سراحتنياتات تعقيبو سرعتات ونا كايدان بروتوكول النايت غزا تعقيبو فريات كا يقصل نيرو مالتي بسنيورا ملوت تمسرتت كلب مولوت تبحال عباي غانتا ناي كعسو اغر دما ابت غزيتي ازياف لتي ناي كواس بودن واي دما ناي كعسو اغري كلب ساحجه تقصلالا مالتي اب غزي شعبيا واي دما اب غزي مئتاو ناي هقدف ممصا هقدف ناب سلطان سرعات هقدف نفابريكا مولوتي واي دما نسيداو واي كوكا كولا نتن كاش ادفانس واي دما واحد ناي باجت واي دما واحد ناي كاش سلونورو ام قصصار هاجر نعاتن كعصونا يكلني بزي دما دومو سرحتنياتات كاش كابعتن ويزدرو بمغبار كابعتن لقح وسيدو ام جمرتا نصنت يتقم نيرو مالتي እዚ ድማ ክሳብ ክንደይ ክለብ ሞሎት ልዕልትን احنا ንርድኦን ንፈልጦን ወላኳ ማዕረቢሻ ማዕረካል ናይ ማዕድናት ክስታይ ንበሎ ኣታው ከም ዝነበሮ ደርኤካ እዩ ማለት እዩ ምክንያቱ ብዙሓት ቀደም ሸዑ ዝነበሩ ከም ዝገልጽዎ እዚ ሕጂ ኣብየት ኣደባባይ ንብሎ ደለና ቦታ
10 ሳንቲም ኣዋጋ ቢራ ብምውሳኽ ዝተሰርሐ እዩ حسابه اتخال اي كفلو طور دبحال نبره ወይ ሁለተኛ ክፍለ ጦር دبحال نبره ናይ ደርጊ ካብ ኣታዊ ናይ ኣስመራ ቢራ እዩ ደሞዙ ወይ ድማ ደሞዝ ሰራሕተኛታት ድኽእል ነይሩ ማለት እዩ ኢቨን ኣብ ግዜ ደርጊ መትረፋ መኽሰባ ኣትሪፋ ደሞዝ ሰራሕተኛታት ካብ ፋብሪካ ናይዛ ክለብ ወይ ድማ ክሶር ካብ ፋብሪካ ናይዛ ካብ ኣታው ናይዛ ፋብሪካ ሞሎቲ ካብ ኣይ ድኽፈል ነይሩ ኣብቲ ግዜቲ ኣብዚ ሰዓት እዚ ኦዲት የብሉን ምቁፅፃር የብሉን ስትራክቸርን ኣካይዳን ከም ባህ ድበለካ ብዓምፃፅን ጓዕፃፅ እንደኾነ ኣካይዳ እዩ ድኸይድ ትመንደቕ ኣሎ ወሎ እትገንእ ኣሎ ወሎ እቲ ስርዓት እቲ ካይዳ እቲ ፕሮቶኮል ግን ልክዕ ቴስዓን ሓደን ኮይኑ እቱ ምስ በሉ ምንፅልፃል ብወንዕ ብኣካየድቲ ስራሕ ናይ ፋብሪካ ሞሎት ክለብን ናይ ኮካኮላን እዮም ጀሚሮም ነዚኦም ድማ ካብ ሜዳ ብድኣተው ተጋደልቲ ተኪኦሞም ስርዓት ብደይብሉ ኣካይዳ ኣገባብ ብደይብሉ ኣካይዳ ብዙሓት ሰራሕተኛታት ናይ ሞሎቲ ወይ ናይ ኣስመራ ቢራ ገዳይም ሰራሕተኛታት ተንፀልፂሎም ማለት እዩ ገለገሊኦም ድማ እዚ ኸልዕሉ እዚ ኸንብሩ እዚ ኸውፅኡ ተረኺቦም ተባሂሎም ሞይኦም ኣብ ጉምት ከይኣተወ ብጠቐነ ካብታ ልዕሊ 20-30 ዓመት ድሰርሑላ ትካል ምስ ፍልጠቶምን ምስ ዓቕሞምን እንዳነብዑ ሽግለቶኦም ሰሪሮም ክወፁ ተገይሮም ማለት እዩ እዚ ኣብ ሰነድና ደሎ እዩ እሱ ጥራይ ደይኮነ ነቲ ኣካይዳ ነቲ ስርዓት ኣብ ውሽጢ ነበረ ብድመስሎም መንገዲ ንዕኦምን ንፖለቲክኦምን ብድምጥን መንገዲ ብወታደራዊ ትእዛዝ ድመሓደር ትካል እዩ ኣብኡ ድሓፂዎም ኣካየድቲ ስራሕ ወይ ማናጀርስ ከዓ ንዖም መሲሎም ድኸዱ ልኡማት ተለማለምቲ ከም ኢዶምን እግሮምን ድኸዱሎም ኮኔልካ ነትካል ከም ደመሓድርዎ ይግበር ኣሎን ነይሩን ማለት እዩ ኩሉ እቲ ህዝቢ ሰራሕተኛ መንግስቲ ይፈልጦ ስለ ድኾነ ሽም ክንጠቅስ ኣይንደልን ኢና ሓንቲ ከነነፅረሉ ንትደሊ ነብቲ ሰብ ግን ኣታዊ ናይ ኣስመራ ቢራ ወይ መሎቲ ልዕልቲ ማንም ሰብ ክግምቶ ድኽእል ካሽ ፍሎው እዩ ደለዎ ነዚ ካሽ ፍሎው ንምትዕፅፃፍ ተባሂሉ ከዓኒ ጥጅኡ ደይወድአ ወይ ፈርመንቴሽን ደይወድአ ቢራ ኣብ ደይ ሰዓቱ ከም ድሕተም ይግበር እሞ ጠለብ ህዝቢ ዓብይ ተባሂሉ ብዙሕ ሰብ ድማ ኳሊቲ ናይቲ ቢራ ክወርድ ይረአ ስገም ገርዚሙ ኢንጂነር ሃዲሙ ዶላር ተሳኢኑ ድበሃል ምኽንያት ድማ ብባዶ 3 ብፅርግያ ደርጋ ማለት ኳሊቲ ናይቲ ንፈልጦ መስተታት ኣቦትኡ ኣሎ ድዩ ማንም ሰብ ድምስክሮ እዩ ካብዚ ተፈላለየ ክፋል ናይ ዓለም ክዘናጋዕ ድኸይድ ሰብ ኣሎ ንኤርትራ እቲ ኦሪጂናል እቲ ጀንዊን ናፊቑ ክሰቲ ድኸይድ ሰብ ኣሎ ንስኺ ኮንክን ታድፈልጣ ብልየማነ ባርያ ትትፈልጦ ኣስመራ ቢራ ግን ኣይፀንሐካኒ ኣብ ገለገሊኡ ብፍላይ እቲ ንኤክስፖርት ድኸውን ኣረቂ ኣብ በዓል ካሊፎርኒያ ክከፋፈል ንሪኦ ኣለና ካብ ጥርሙሳት ሒዝኩም ክሳዕታ መቐረታ ዘቢብ ድብል መፅእ ሽም ኣከፋፈልትኡ ተፃሒፉሎ ግን ሳድያ ቶም ትኽክል ኣረቂ ንፈልጥ ሰባት ኣበይ ተጠጂኡ ካበይ ይስደድ ኣሎ ክንግምት ኣይሸግረናኒ እዚ ድማ ውድቀት ናይቲ ምብኽባኽ ናይቲ ፋብሪካ ካብ ውሽጢ ይደርኤካ ከም መንደቕ ኣሎ ከም ሽባ ኣሎ ሎጎኡን ክሓክዎ ይከኣሉን ግናኸ መሰል ሰራሕተኛታት ይገሃስ
ኳሊቲ ናይት ቢራ ኳሊቲ ናይት ረቅን ኮኛክን ኣብ ዓለም ሙሉእ ኣዋርድ ዊነር ዝነበረ ሎሚ ግን ደረጃው ኣዝዩ ወሪዱ ንሰራዊት ድዕደል ጅንን ኮኛክን ደይ መደይልካ ነቲ ሰራዊት ንምድንዛዝ መዓንጦ ንምጥዋይ ጽባሕ ንኮ ሰብ ኮይኑ ንኸይሓስብ ንኻልእ ንኸየምርሕ ዝዓይነቱ ኣጠጃጅኣ ድጥጃእ ናይ ረቅን ናይ ጅንን ነቲ ሃገር ንቅድሚት ደየምርሕ እዩ ስለዚ በዛ ፋብሪካ እዚኣ ብዓይነቱ ፍሉይ ኮይኑ ድፈሪ ዝነበረ ፍርያት ኣብ ከምዚ ደረጃ ወዲቑ ክትሪኦ ከለኻ ኣላ እንዶ እዚኣ ክንዲ ዝኳ ትሰድድ ኣላ ኢልካ ትኾርዓሉ ይኮነን ተፍርዮ ደላ 9 ሚልዮን ንፅል ቢራ ንዓመት 1.5 ሚልዮን ኣከባቢ ኣረቂ ኣብ ዓመት ይፈሪ ናይዚ ሽያጥ ከኣኒ ኣታዊ ክንደይ ይኸውን እቲ ኤክስፖርት ከም ቀደሙ ኣሎ ድዩ የለን ምክንያቱ ኣብ በዓል ቱርኪ ድዩ ካልእ ከም እንዳ ኣመሰለ ሃገራት ተጠጂኡ ኤክስፖርት ናይ ኣስመራ ቢራ ተባሂሉ ድዋፈር ቢራ ማዕረቲ ናይ ዓዱ ማይን ቀላይን ጣዕምን ክመጻእ ይክእልኒ ስለዚ ብሽማ ኣላ ብህይወት ግን የላን ስለዚ ብፍላይ ኣብ ኩሉ ኩርናዕ ናይ ኤርትራ ኣብ ተፈላለየ ቦታታት ካብ ተፈላለየ ደረጃታት ኣብ ሰራዊት ሕክምና መምህርና ብሳተላይት ይኹን ብምቅባል ፍላሽ ብኻልእ ንድሰምዕ ደሎ ዜጋ ነገራት ክሩህ እዩ ኩሉ ሻዕ ከም ሎሚ ይነብርኒ እዩ እቲ መዓስ ክሓልፍ እምበርዶ ክሓልፍ እዩ ትብሎ እዋን ክሓልፍ እዩ ግናኸ ጥዕናኻን ንእስነትካን ተዓቂብካ ነቲ ደይ መደይሉ በቲ ጨፍላቕ ስርዓት ድዋደደልካ ደሎ ናይ ጥፍዓት መስተ መፈስህ ስለ ድኾነ ኣይትስተዮ ኣይበሃልኒ እዩ ናይ ዓድኻ ፍርያት ደይሰትኻ ናይ መን ክትሰቲ ግናኸ መስተ ክትፃወተሉ እምበር ክትፃወተልካ የብሉን ጉርሓሉ እምበር ኣይጉርሓልካ ነቶም ብመስተ ክገዝኡኻን ከለፋልፉኻን ነቶም ብመስተ ክገዝኡኻን ከደንዝዙኻን ንመጻኢኻን ህዝብኻን ሃገርካን ክትከውን ደይሓስቡ ሓሊፍካ ክትፀንሖም ጽባሕ ንኮ ድማ ክብርታት ፋብሪካታትናን ኢንዱስትሪናን ዓቕም ሰብናን ተመሊሱ ካብ ኣፍሪቃ ይኮነን ካብ መላእ ዓለም ተወዳደርቲ ንኾኑሉ እዋን ርሑቕ ኣይክኸውን እዩ